ندوزو للسؤال الثاني اللي كيقول لك اون ديدوير لو ديبورس سي جلوبال. الا بغينا نخرجوا هاد لي ديبورس سي جلوبال خاصنا لي كونتيتي ولي بري يونيتير. هنايا عندنا حنا في هاد الجدول هذا عندنا لي كونتيتي ولكن خاصنا لي بري يونيتير ما عندناش. اذا خاصنا نحسبوا لي بري يونيتير ديالهم ديال كل طاش. نحسبوا ديال البيطون دو بروبريتي ديال الماسونوري ديال البيطون ارمي اون فونداسيون ديال لادال وديال ايريسوناج. غادي نحاولوا نبداو بالبيطون دو بروبريتي هو الاول. غادي ديروا واحد الجدول غديروا فيه لو كومبوزون واليونيتي والكونتيتي ولو كو يونيتير ولي ديبور سيك ديال المان دوغ وديال لي ماتيريو ماتيريال. غنشوفوا لي ماتيريو اللي عندنا البيطون اللي خدمنا قبيله 1 متر كوب ديال البيطون 1 متر كوب. اذا غديروا هنا 1 متر كوب ديال البيطون اليونيتي ديالها متر كوب. شحال خرج لينا لو كو دو رياليزاسيون؟ شحال خرج لينا؟ ها هو ملي غترجعوا غادي تلقاو السو ديتاي ديال البيطون دو بروبرتي خرجت لينا 550.38. ما عليكم غير ديروها هنايا وغتحسبوها تعطيكم واحد ضربوه في 550.38 تعطيكم نفسها 550.38. غادي ندوزو لي مان دوفر ديال البيطون دو بروبرتي. غتجيو لهنا لو طون يونيتير راه هي لي مان دوفر. شحال عندنا 2 زور بار متر كوب. اذا عندنا جوج. غادي ديرو هنايا جوج l'unité رابلور ولو كو اورير. غتجيو لهنايا في المعطيات حاطينكم لو كو اورير ديال موين دو مان دوفر كيساوي لنا 18 درهم باغ ساعه. غادي تجيو هنايا 18 درهم باغ اور. عليكم ديروها جوج ضربوها في 18 تعطيكم 36. غتجمعوا 36 زائد 550.38 تعطيكم 586.38. غندوزو دابا البري يونيتير ديال البيطون ارمي. غادي خدمت انا هذا هو الاول. غنتبعوا هذا عاد ندوزو لا ماسونوري وندوزو الهيروسوناج. غندوزو دابا البيطون ارمي اون فونداسيون نديرو البري يونيتير ديالو. غنديرو الجدول غادي نديرو لي ماتيريو. مناش كيتكون لينا هذا البيطون؟ كيتكون لنا من البيطون اللي خدمنا قبيله باش هو البيطون ارمي اون فونداسيون بالمتر كوب. اذا غادي ديرو لونيتي ديالها بمتر كوب والكونتيتي ديالها 1 متر كوب ديال البيطون. شحال عندنا خرجناه قبيله؟ ها هو لو سو ديتاي ديال البيطون ارمي اون فونداسيون خرج لنا 791.77. ما عليكم غير ديروها هنايا. ديروا واحد ضربوه في 791.77 وتحطوه في الماتيريال 791.77. غادي ندوزو لي مان دوفر. لي مان دوفر شحال عندنا في البيطون ارمي اون فونداسيون؟ عندنا 3.2. ما عليكم غير ديروا هنايا 3.2 اور باغ متر كوب. غادي نضربوها في 18 درهم. غنضربوها في لو كو اورير ديال موين دو مان دوفر 18 درهم باغ اور. ما عليكم غير ضربوها تعطيكم 57.6. ما علينا دابا غير نديرو المجموع ديالهم 57.6 نزيدو عليها 791.77 غتعطينا هي 849.37. حنا حسبنا البري يونيتير ديال البيطون ارمي. غادي ندوزو دابا البري يونيتير ديال لا دال دو فورم 10 سنتيمتر. غنجيو هنايا غادي نديرو بري يونيتير ديال البيطون بوغ دالاج. غديرو عاوتاني واحد الجدول. منيش كتكون لينا هاد البيطون بوغ دالاج كيتكون لينا ديال البيطون بوغ دالاج اللي حسبنا قبيله. شحال؟ غتجيو هنا بيطون بوغ دالاج 1 متر كاري. غتجيو هنايا ديرو 1 متر كاري. وشحال خرج لينا لو كو يونيتير ديالو لو كو دو رياليزاسيون؟ غتجيو لهنايا ديال البيطون بوغ دالاج غتلقاو خرجت لينا هي 681.05. ما عليكم غير ديروها هنايا 681.05 ديروا واحد ضربوه في 681.05 غتعطيكم 681.05. غادي ندوزو دابا عندنا لي ماتيريو الماتيريال ما عندنا لي مان دوفر. لي مان دوفر غتجيو لهنايا غتلقاو 0.4. غادي ديروا هنايا 0.4 اور باغ متر كاري. غضربوها في لو كو اورير موين دو لا مان دوفر استيمي 18 درهم باغ اور. ما عليكم غير ديروا تطبيق عددي تعطيكم 7.2. غديروا المجموع ديالهم تعطيكم 688.25. غادي ندوزو دابا البري يونيتير ديال الماسونوري. ها هي البري يونيتير ديال الماسونوري. الماتيريو ما كاينش والماتيريال ما عندناش. اذا غنديرو غير لي مان دوفر. غادي نشوفو لي مان دوفر ديال الماسونوري غتلقاوه واحد. اذا 1 اور باغ متر كوب.
ها هي واحد لونيتي بلور، والكو دو اوغير ديال المويان دو مان دوفر ديما كيساوي لنا 18 درهم باغ اور. ما عليكم ديروا 18 واحد في 18 تعطيكم 18. اذا لا ديسون اذا الديبور سيك ديال الطوطال ديال الماسونوري كيساوي لنا 18 درهم. غادي ندوزو دابا هي البري يونيتير ديال الهيريسوناج. الهيريسوناج متر كاري. غادي نجيو نديرو لي ماتيريو ما عندناش، ولي ماتيريال ما عندناش، عندنا غير لي مان دوفر. شحال عندنا في لي مان دوفر؟ عندنا 0.16. ما عليكم غير ديروا هنايا في الكونتيتي 0.16 غضربوها في لو كو اوغير ديال المويان دو مان دوفر اللي كيساوي لنا 18 درهم باغ اور. تعطينا 0.16 ضربوها في 18 تعطيكم هي 2.88. اذا لو ديبور سيك طوطال ديال الهيريسوناج يساوي لنا 2.88. دابا ما عليكم غير ديروا واحد الجدول. هاد الجدول هذا غديروا لي غوبير ولي ديزينياسيون ولينيتي والكونتيتي. ها هي بحال هكا هنايا لي غوبير ولي طاش اللي عندنا البيطون دو بروتيل، الماسونوري، البيطون ارمي، الطالاج دي بيسور 10 هيريسوناج واليونيتي ديالهم، الكونتيتي ديالهم اللي عندنا هنايا اللي عاطينا هنايا، ولي بري يونيتير اللي خرجوا لينا بحال البيطون دو بروبرتي البري يونيتير ديالو هو 586.38. هاي شحال فين هي البري يونيتير ديال البيطون دو برو، ها هي البري يونيتير ديال البيطون دو بروبرتي خرجت لينا 586.38. ما عليكم غير تعوضوها هنايا. غادي ديروا 35 ضربوها في 586.38 غتعطيكم 20523.3. غدوزو للماسونوري البري يونيتير الماسونوري شحال؟ ها هي البري يونيتير ديال الماسونوري خرجت لنا 18. تعوضوها هنا 18. البيطون ارمي شحال خرج لنا البري يونيتير ديالو؟ خرجت لينا 849.37. غديروها هنايا 849.37. الدالاج لي بيسور 10 ها هي البيطون بوغ دالاج خرج لنا 88.25. تعوضوها هنايا. والهيريسوناج خرج لنا 2.88. غتعوضوها هنايا. غديروا الكونتيتي بري يونيتير غتعطيكم الفالور ديالكم ملي غادي تخرجوا غتجمعوهم غادي يعطيوكم ديبور سيك جلوبال ديال هاد لي زوفراج. غادي شحال يخرج لينا 387,877.8 درهم.